أهلا بيك. أنت دلوقتي في لاست سيجنال، حكايات عم سالم، حكايات من الواقع ورسالة ما ينفعش تتنسي. كان في راجل في الحارة اسمه جابر. ما كانش غبي ولا فاشل ولا كسول. كان عنده مشكلة واحدة بس، إنه بيبدأ ومبيكملش. يبدأ شغل ويزهق، يتعلم صنعة ويسيبها، يحلم وبينسى. والناس في الحارة كانوا دايما يقولوا جابر قلبه طيب بس ملهوش كلمة على نفسه. كان كل يوم يعدي على نفس القهوة، يقعد على نفس الكرسي ويحكي عن نفس الأحلام. يا سلام، لو الزمن يرجع بيا كنت عملت، لو جات لي الفرصة كنت عملت، لو الظروف اتحسنت يا سلام. بس الزمن مرجعش والفرصة كانت بتيجي، وهو اللي كان بيضيعها بإيده. في يوم ابنه الصغير بص له وقال: يا أبي، لما أكبر عايز أبقى زيك. جابر ابتسم بس قلبه اتوجع، لأنه لأول مرة حس إنه مش بس مخذول من نفسه، ده كمان مثال وحش لابنه. بعد فترة جابر تعب ودخل المستشفى، وهو قاعد في السرير لقى جنبه راجل كبير اسمه الحاج سيد. راجل هادي بس وشه فيه راحة غريبة. جابر سأله: انت شكلك مرتاح، اشتغلت ايه في حياتك يا حاج؟ عم سيد ابتسم وقال: ولا حاجة كبيرة، بس كل حاجة بدأتها كملتها. الجملة دي وقعت على جابر زي الحجر. رجع بيته وهو بيفكر كم حلم دفنه، كم مشروع بدأه وما كملش، كم مرة قال بكرة وبكرة عمره ما جه. وفي اللحظة دي قرر قرار بسيط، مش هيبقى عبقري بس هيبقى ملتزم. بدأ بورشة صغيرة قوي، مش كبيرة، بس فتحها كل يوم، حتى لو ما كانش فيه زباين، حتى لو تعبان، حتى لو زهقان، كان موجود كل يوم بالورشة، يقف فيها لوحده ويستنى. شهر ورا شهر الناس بدأت تثق في جابر، الشغل بدأ يزيد والفلوس بدأت تيجي. الأهم بدأ
يحترم نفسه. بعد سنة ابنه قال له: أبي، أنا فخور بيك وسعيد بيك يا أبي. جابر لأول مرة في حياته حس إنه ما خذلش نفسه. العبرة يا حضرات مش اللي عنده موهبة بينجح، ولا اللي عنده حظ بيعدي، لكن اللي بيكمل هو اللي بينجح. الحكاية خلصت، بس الرسالة لسه.